ففي الشرح اللي نقدمه ان شاء الله فنقسموه الى 3 اجزاء ولا الى 3 وحدات. فالجزء الاول غادي نهضروا على لامبو سور سوسيتي، الضريبه على الشركات، وفي الجزء الثاني غادي نهضروا على لامبو سور لي ريفوني، الضريبه على الدخل، وفي الجزء الاخير غادي نهضروا على لا تاكس سور لا فالور اجوتي ولا الضريبه على القيمه المضافه. بالنسبه لامبو سور لي سوسيتي غادي نهضروا فيها على لا ديفينيسيون et le champ d'application، وغادي نهضروا على لا باز امبوزابل اللي غادي نذكروا فيه يعني كيفاش كنحسبوا لو ريزولتا فيسكال، يعني كيفاش كنمروا من ريزولتا كونطابل الى ريزولتا فيسكال، وكيفاش كنحسبوا يعني وغنشرحوا لي ريانديكاسيون و لي ديدكسيون شاك إليمون منهم، وغادي نشوفوا الطريقه اللي كنحسبوا بها ليس. في هذه غنيغ بارتي ان شاء الله غادي نشوفوا ليكيداسيون دو لامبو، وغادي نهضروا فيها على الطريقه اللي كنحسبوا بها لي زاكونت و كيلكو ريغولاريزاسيون اللي كنديروهم. اذا بالنسبه للامبو سور لا سوسيتي voilà une définition qu'on vous voyez devant vous. Donc l'impôt sur les sociétés est un impôt direct qui s'applique obligatoirement à l'ensemble des produits et bénéfices et les revenus des sociétés. إذن يعني الضريبة على الشركات هي واحد الضريبة اللي كتفرض على لي سوسيتي، على الأرباح ديال لي سوسيتي. يعني في لا ديفينيسيون ديال لامبو سور لي سوسيتي il suffit de il suffit de déterminer que si c'est un impôt direct et c'est un impôt qui s'applique sur l'ensemble des produits et des bénéfices. Donc on passe maintenant à le champ d'application. Le champ d'application il vise essentiellement les bénéfices des entreprises constituées sous forme de sociétés de capitaux qui sont des activités lucratives sur le territoire marocain et quelle que soit leur nationalité. يعني هاد الضريبة كتخص يعني بالتحديد كاع لي سوسيتي اللي كاينين على الأرض المغربية كيفما كانت لا ناسيوناليتي تاعها. يعني كذلك الشركات الأجنبية يكفي أنها تكون على أرض المغرب فهاد الضريبة مفروض عليها. نجي مثلا نزول لي بيرسون اوبليغاتوارمون امبوزابل اللي هما لي سوسيتي دي كابيتو بحال لي سوسيتي انونيم، بحال لي سوسيتي ريسبونسابيلتي ليميت، بحال لي سوسيتي اون كومونديت بار اكسيون. غادي نجيو من بعد ان شاء الله غادي نشرحوا لي سوسيتي دي كابيتو و لي سوسيتي دي بيرسون، وغنديروا واحد المقارنه بيناتهم. لي obligatoirement imposables كذلك هما les établissements publics qui exercent une activité industrielle ou commerciale ainsi que ceux qui fournissent des services. كاع المؤسسات العموميه اللي كيديروا واحد النشاط صناعي ولا اجتماعي ولا اللي كيديروا لا بريستاسيون سيرفيس فكذلك هم معنيين بهذه الضريبه هذه. les autres personnes morales بحال les associations en condition qu'ils suivront des activités obligatoires وكذلك جميع الأشخاص وكذلك les personnes morales بحال الجمعيات بشرط أنهم كيديروا واحد l'activité لغرض الربح. À compter du 1er janvier 2014, les grandes sociétés agricoles réalisant un chiffre d'affaires supérieur ou égal à 5 millions de dirhams seront désormais imposées selon une démarche progressive. يعني من 1 جانفي 2014 يعني الشركات الفلاحيه الكبرى اللي كيحققوا واحد الشيف دافير كبر من 5 وكبر ولا كيساوي 5 مليون درهم سنويا فهم كذلك يعني معنيين بهذه الضريبه هذه. نمروا لي بيرسون امبوزابل بابس يعني الناس اللي يعني كتفرض عليهم الضريبه ولكن في بعض الاحيان par option. هما les sociétés de personnes, les sociétés en non collectif, les sociétés en commandite simple et les sociétés en participation en comprenant que les personnes physiques. اللي ما فيهم سواء يعني les personnes physiques. نجيو مثلا دابا نشرحوا يعني الفرق بين les sociétés de personnes et les sociétés de capitaux. فالإخوان لي سوسيتي دي كابيتو ملي كنهضروا على سوسيتي دي كابيتو مثلا نعطيو شي مثال ديال شي شركه كبيره يعني شي مثال في المغرب مثلا نعطيو المثال ديال ماروك تيليكوم مثلا ديال اتصالات المغرب
فاتصالات المغرب واحد الشركه كبيره يعني، يعني الشركه لي سوسيتي دي كابيتو، فيمكن لاي شخص يعني يدخل في هاد لا سوسيتي هادي، فيكفي انه يكون عنده فلوس يمشي يشري لي زاكسيون في هاد لا سوسيتي هادي. اما بالنسبه لي سوسيتي دو بيرسون فهما واحد لا سوسيتي اللي ما يمكنش يعني اي واحد كيف ما كان يجي يدخل في هاد لا سوسيتي هادو، ولا تكون عنده واحد لا بار في هاد لا سوسيتي هادي. ونرجعوا كذلك الفرق الاخر اللي كاين هو انه لي سوسيتي دي كابيتو ف من ناحيه القرار لا ديسيزيون اللي كيتخذ، فمثلا كنلقاو واحد الشخص عنده مثلا 70% ديال لي زاكسيون في هاد لا سوسيتي هادي، فلا ديسيزيون ديالو كتكون عنده قيمه قدام لي زوتر اسوسيي مثلا اللي عندهم فقط 10% ولا 20% ولا حتى 40% ديال لي زاكسيون ديال لا بار ولا ديال لي زاكسيون في هاد لا سوسيتي هادي. فيعني القرار ديالهم كيكون ضعيف قدام القرار ديال الشخص اللي عنده لو بيرسون اللي عنده واحد لا بار ديال لي زاكسيون كبيره. باغ كونطخ في لي سوسيتي دي بيرسون فباش يتخاد واحد القرار ما كاينش يعني ما كيكونش تما يعني واحد الشخص هو اللي غادي القرار ديالو ولا لي زاكسيون ديالو ولا هادشي ما كاينش. فواحد باش يتخاد واحد القرار فكيكون هنا تماك واحد الريونيون، كيديروا واحد الاجتماع وكيتفقوا كاع على لي زاسوسيي ديال ديك يعني لا سوسيتي. نعطيو مثلا مثال بالنسبه لي سوسيتي دي بيرسون، فمثلا مجموعه ديال الاطباء. اول شيء خصنا نعرفوا على لي سوسيتي دي بيرسون وانه دوك لي زاسوسي ولا دوك الافراد اللي كيديروا ديك لا سوسيتي فكتكون بيناتهم واحد الروابط، كيكون معارفين بيناتهم بزاف، يعني كتكون عندهم واحد المصلحه متبادله، كيكونوا يعني واحد الائتمان الشخصي كيكون بيناتهم، وكتكون عندهم واحد الكفاءه الخاصه. هذا هو المهم في الامر. يعني كتلقى مثلا واحد المجموعه ديال الاطباء، مثلا واحد المجموعه ديال الاطباء تجمعوا بغاو يديروا واحد لا سوسيتي اون نون كوليكتيف، يعني كلهم اطباء، ما غاديش يجي واحد اخر كاع ما عرفش الطب ولا كاع ما عرف هذا الدومين هذا وغيدخل في هذا الدومين هذا ديال الطب وغيدخل بيناتهم، ما يمكنش. يعني كيكون واحد الائتمان كيعرفوا بيناتهم، يعني كما كنقولوا صحاب ولا يعني كيعرفوا عندهم واحد المصلحه شخصيه، كيكريو واحد لا سوسيتي اون نون كوليكتيف. بار كونت في لي سوسيتي كابيتو فيمكن اي شخص يعني يكفي انه يكون عندك فلوس يعني ويكون عندك خبره في مجال يعني الاعمال، يعني الاعمال والاعمال كما يقولوا، يعني الدومين ديال المال والاعمال، يكفي انه يكون عندك خبره تما وممكن يكون عندك فلوس فغتدخل في لا سوسيتي هذه وغتدخل يعني في التانتا تكون عندك يكون عندك واحد الراي واحد ديسيجن في هذه السوسيتي هذه. وفي الاخر في لي ديفيدون فهم كيتفرقوا كامل لي سوسيتي، فلي ديفيدون كيتفرقوا على حسب لا بار اللي عندك في لا سوسيتي ديال لي زاكسيون. باسون ماتنون à les personnes exonérées, الناس اللي معفيين من الضريبة، هما les associations, les organismes et les fondations à but non lucratif، هما الجمعيات المنظمات ولا المؤسسات اللي عندهم واحد الهدف غير ربحي. وكذلك les coopératives dont le chiffre d'affaires annuel ne dépasse pas 5 مليون درهم. وكذلك التعاونيات الفلاحية بحال داكشي ديال الاركان وداك التخربيقه وكامل، فيعني عندهم الشيفر دافير فغالبا يعني ما كيوصلوش هما هذا الشيفر دافير، الا كاع وصلوه كيحاولوا ما امكن انهم يعني يلعبوا بداك الشيء باش ما يبينوش داك الشيفر دافير باش ما يخلصوش لامبو. يعني الا ما وصلوش الا ما فاتوش 5 مليون درهم باغون فما معنيينش بالضريبه. ou les sociétés de l'élevage du bétail pour les bénéfices provenant de cette activité. الشركات اللي كيديروا ليلفاج دو بيتاي، يعني ليلفاج دو بيتاي هو ملي كنقولوا سميت داك لو سونس، يعني داك المعنى المحميه كنقول محميه الحيوانات ولا شي حاجه بحال هكا. المهم كنسميو الا كان واقيلا هذا لو سونس هذا ولا هذا المعنى صحيح هو المحميه، كنقول المحميه ديال الحيوانات مثلا. فدوك الارباح اللي كيجنيوهم من داك لاكتيفيتي فيعني معفيه من الضريبه.
Les sociétés agricoles réalisant un chiffre d'affaires annuel inférieur à 5 مليار. الشركات الفلاحية اللي كيحققوا واحد الشيفر دافير سنوي قل من 5 مليون درهم. واخر حاجه هما لي زونتربريز اكسبورتاتريس بوندون لي 5 بروميير اكزercices ديكسبورتاسيون. الشركات اللي كيديروا التصدير اللي كيصدروا لبرا فمعفيين من الضريبه في 5 السنين الاولى، يعني بوندون 5 exercices d'exploitation. Also, please don't forget to subscribe for more content from Psych2Go.